المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد والسعادة في الدنيا وفي الآخرة. دائما وأبدا يا إخواني، اطمعوا في فضل الله واطرقوا بابه. مهما قصرتم عودوا إلى الله، بل مهما قصرنا نعود إلى الله. كل أحد يمكن أن نستغني عنه إلا الله سبحانه وتعالى. اليوم يسر الله سبحانه وتعالى أن أخذت من أحد الفضلاء كلمة مختصرة جميلة تقول: للإنسان رجوعان إلى الله. للإنسان كم رجوع إلى الله؟ رجوعان: رجوع اختياري ورجوع قصري رقما. فمن أحسن الرجوع الأول الاختياري أحسن الله له الرجوع الثاني. فالرجوع الاختياري هو أن يعود الإنسان إلى ربه بالتوبة والإنابة والاستغفار والدعاء والعبادة والإيمان والتوحيد. فمن عاد إلى الله سبحانه وتعالى وأحسن هذا العود، كما قال الله: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين، أحسن الله عوده يوم القيامة. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. سترجع في يوم من الأيام. قال الله عز وجل: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ثم إلى ربكم ترجعون، هذا رجوع اختياري ولا قصري؟ قصري. حتى لو قال الإنسان: أنا أصلا ما أؤمن بيوم القيامة، سترجع إلى الله في يوم من الأيام وإليه المصير. آمنت أم لم تؤمن؟ لذلك أنا أقول: أحسنوا العلاقة مع الله، فعند الله من الرحمة والعطاء والكرم والحلم والعفو ما ليس عند البشر. فقط يصدق الإنسان مع الله، وإذا أخطأ يتوب إليه. فإن أخطأت وتبت تاب الله عليك وغفر لك وستر عليك وبدل سيئاتك حسنات. وإن كنت قد عملت العمل الصالح قبله منك وضاعفه حتى يصبح لك يوم القيامة كجبال من الحسنات. بل إن الله سبحانه وتعالى يعطيك عليه الخير في الدنيا وفي الآخرة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، قولوا معي، فلا نحيينه حياة طيبة. قال الله عز وجل: للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. فالله عز وجل يعطيك في الدنيا ويعطيك يوم القيامة. من عمل صالحا، قال الله سبحانه وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، سيرى الخير من الله سبحانه وتعالى. عنوان لقائي معكم هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع أصحابه. طيب، إذا هناك هدي للنبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع إيش؟ مع أهله، مع أعدائه، مع نفسه، مع ربه سبحانه وتعالى. فالنبي صلى الله عليه وسلم له الهدي الكامل. بارك الله فيك، بارك الله فيك. من أعظم الآيات في من يتحدث عن الاهتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم لازم يستدل بآية في سورة الأحزاب. من يذكرنا بهذه الآية؟ لا بد يذكر آية في سورة الأحزاب. من أراد أن يتكلم عن الاهتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم والاستناد بسنته لا بد أن يذكر هذه الآية: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة. ولماذا قال حسنة؟ لأن الأسوة يمكن أن يكون حسنة ويمكن أن يكون سيئة مثل القدوة. وهنا سؤال: لقد كان لكم في رسول الله إيش؟ أسوة ولا أسوة حسنة؟ أو ولا إي؟ أو يعني الهمزة عليها إيش؟ ضم. ولو قرأ القارئ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة بالكسر فهي صحيحة. فكلاهما قراءتان قرأ بهما جبرائيل على النبي صلى الله عليه وسلم، وقرأ بها النبي صلى الله عليه وسلم على أصحابه. ومثلها في اللغة العربية قدوة.
قدوة. إيش الحركة التي على القاف؟ ضم، ويجوز أن تقول قدوة بالكسر. فالنبي صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة في أي مجال من مجالات الحياة. النبي صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة لنا في أي مجال؟ جميع المجالات. تسمعون بشيء غير اللي عندنا، لكن هو جاء من الغرب، ما يسمى بالعلمانية. هؤلاء يقولون نحن لا نخالف كثيرا في النبي صلى الله عليه وسلم، لكن استنبط النبي صلى الله عليه وسلم في ايش؟ لا، العلمانيون ما يقولون هكذا. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، صلي في المسجد وابكي في المسجد واخشع في المسجد، لكن ما تأتي تخرج من المسجد تزعجنا تقول نريد أن نطبق سنة النبي صلى الله عليه وسلم في السياسة وفي الاقتصاد وفي العلاقات وفي الاجتماع وفي الصغير وفي الكبير. ولا هم يخالفونك أن تصلي في المسجد وتبكي وتعتكف وتقرأ القرآن يختمه كل ساعة إن استطعت، لكن لا تخرج هذا النبي لتطبق سيرته على الناس. طيب ماذا نفعل بقول الله يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة؟ وماذا نفعل بقول الله عز وجل في سورة الأنعام قل قولوا معي صلاتي ونسكي وإيش ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ولذلك قال الله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله في جميع هذه الشخصية أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فالموضوع الذي سنتطرق إليه هدي النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه. من هم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ إذا أردنا نذكر أمثلة نقول أبو بكر، عمر، عثمان، علي، طلحة، الزبير، سعد، مصعب. إذا أردنا أن نذكر أمثلة من النساء نقول إيش؟ خديجة، عائشة، حفصة، زينب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. لكن إذا أردنا أن نعرف الصحابة، من هو الصحابي؟ من هو صاحب النبي صلى الله عليه وسلم؟ ممتاز. من رأى النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به ومات على ذلك فلو أن إنسانا رأى النبي صلى الله عليه وسلم لما كان كافرا، لما كان هو كافرا، وبعدما مات النبي صلى الله عليه وسلم آمن، يصبح صحابيا؟ يصبح تابعا. طيب لو أن شخصا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم آمن به في نفس عهده لكن ما سافر إليه، ما جاء إلى المدينة ومات على الإيمان، يعتبر صحابي؟ نقول لا، ما رأى النبي صلى الله عليه وسلم. مثل من؟ النجاشي. أحسنت، مثل النجاشي. طيب لو أن شخصا أعمى جاء للنبي صلى الله عليه وسلم وآمن به ومات على ذلك لكن ما رأى النبي صلى الله عليه وسلم، يعتبر صحابي ولا ما يعتبر؟ يعتبر، لأن المسألة في الحقيقة أو في الاعتبار. ومثل هذا كثير، ومنهم مؤذن النبي عبد الله، بلال لم يكن أعمى، عبد الله من أم مكتوم من أجل الصحابة، حتى كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذهب لغزو أو لسفر يجعل أحيانا عبد الله ابن أم مكتوم نائبا عنه في المدينة، وهو رجل أعمى، أعمى في عينه لكن مو أعمى في قلبه، ربما معاق في بصره لكن مو معاق في فكره، مو معاق في نقاء قلبه، مو معاق في أخلاقه، مو معاق في ذكائه وإدارته لسياسة الدولة. هذه الإعاقة الحقيقية. ولذلك يقول عبد الله بن عباس عفوا أنس بن مالك لقد رأيت عبد الله بن أم مكتوم يحمل لواء من ألوية المسلمين يوم القادسية. رجل أعمى الله يقول له في سورة النور ليس على الأعمى حرج، اجلس في البيت أنت ما عليك إثم، لكن نفسه ما تطابق، لازم أذهب. معركة القادسية كانت مع من؟ مع الفرس. من هو الفرس الآن؟ المصطلح الحديث إيران
بفعلهم، الرافضة بفعلهم، وإلا لو آمنوا بالله سبحانه وتعالى لما ضرهم أن يكونوا فرسا أو روما، لأن الاعتبار عند الله بالإيمان لا بالعروبة. هذا أبو لهب ما نفعه أنه عم النبي صلى الله عليه وسلم وأنه من العرب الأصليين، لكن لأفعالهم. ذلك بما قدمت أيديهم، ذلك بما قدمت أيديكم، ذلك بما قدمت يداك. إذن هؤلاء هم الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. النبي صلى الله عليه وسلم هديه مع أصحابه يشمل هديه مع أصحابه من الصغار، من الكبار، من الرجال، من النساء، من الحاضرة، من البادية. فالصغار كان النبي صلى الله عليه وسلم يتلطف معهم أعظم التلطف. أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاه جاءت به أمه لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، قالت: يا رسول الله، عندي هذا الغلام يخدمك. هي تقول في نفسها: أنا ما أدري ماذا أقدم للنبي صلى الله عليه وسلم، أحد قدم له البيت، أحد قدم له الطعام والعشاء، أنا ما عندي إلا هذا الغلام المعلم. عمره كم؟ 10 سنوات. 10 سنوات. وخدم النبي صلى الله عليه وسلم كم؟ 10 سنوات. فأنس لازم النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات يتعلم منه. أنس كان له تلميذ اسمه ثابت البناني رحمه الله تعالى. ثابت البناني كان إذا رأى الأطفال الصغار سلم عليهم، تلطف معهم، تواضع لهم، ثم يقول ثابت: رأيت أنس بن مالك يفعل مثل ذلك مع الأطفال. وأنس بن مالك كان يفعل ذلك مع الأطفال، ثم يقول: رأيت من؟ النبي صلى الله عليه وسلم إذا مر على الأطفال ومروا عليه يفعل مثل ذلك. يأتي السؤال المهم: فهل نحن نفعل مع الأطفال مثل ذلك أو لا؟ غالبنا ولله الحمد والمنة يتلطف مع الأطفال، لكن يحدث هناك بعض الخطأ في التعامل مع هؤلاء الصبيان. النبي صلى الله عليه وسلم كان مع بعض أصحابه على مائدة، وكان في حجر النبي صلى الله عليه وسلم أو في حجر النبي، يجوز بالفتح ويجوز بالكسر، غلام صغير يقال له عمر ابن أبي سلمة، ولد أبي سلمة. فلما مات أبوه تزوج النبي صلى الله عليه وسلم أم سلمة، فأصبح عمر بن أبي سلمة ربيبا عند النبي صلى الله عليه وسلم. وربائبكم اللائي في حجوركم من نسائكم. فكان ربيبا عنده، وكان طفلا صغيرا عمره 6 سنوات أو 7 سنوات. فلما قدموا الطعام وبدأوا بالأكل بدأت تطيش يده في الصحن. ايش معنى تطيش؟ أيوة، تأكل من هنا ومن هنا ومن هنا. فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم بيده وقال ايش؟ ورد رواية المشهور قال ايش؟ يا غلام، والثانية يا بني. يعني ما قال له ألفاظا مشيئة. أحيانا بعضنا لا بعض من يعيش في القمر أو يعيش في المريخ، طبعا لا يعيش فيها أحد. بعضنا نعم يمسك يد الولد، لكن ما يقول له يا غلام أو يا بني، وإنما يختار نوعا من أنواع الحيوانات فيلصقه به. نعم، بعض الآباء يوزع أنواع الحيوانات على أولاده، يوزع أنواع الحيوانات، ثم بعد فترة يستغرب لماذا أولادنا يحبونه. أن تقول له يا حمار، يا جحش، يا زرافة، يا بقرة، يا كذا، ثم تريد منهم أن يحبوك، أن يحترموك، أن يتمنوا لقاءك، أن يخدموك. ما يمكن. لا يمكن أن تجني من الشوك العنب، تجني من الشوك الشوك، ومن العنب العنب، على حسب ما تبذر سيخرج لك. قاعدة منطقية. تريد أن تزرع تمرا وتستخرج عنبا، ما يمكن. ما الذي تريده أن تحب؟ تريد عنب، ازرع عنب. تريد أولاد مستقيمين، استقم في التعامل معهم، ادعو لهم، تلطف معهم، وهكذا. هذا هو الأصل.
وعلمه. إذا النبي صلى الله عليه وسلم يتلطف معهم، يرحمهم، يعلمهم. ما يقول هذا صغير لا يستفيد، هذا صغير لا يفهم، لا، يعلمهم لكن بالأسلوب المناسب. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الطفل؟ يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. يقول عمر بن أبي سلمة: فما زالت تلك طعمتي بعد. وهو ممن عمروا، يعني عاش فوق 80 سنة فيما أعلم. فتخيل كلما أكل في الصباح أو في المساء استفاد من النصيحة لما كان صغير. يقول: فما زالت تلك طعمتي بعد. النبي صلى الله عليه وسلم علم الصحابة على أن يحترموا الصغار وأن يقدروهم وأن يلتفتوا إليهم وأن يؤدبوهم إذا احتاجوا إلى التأديب. فمثلا في معركة في المعركة التي كانت قبيل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم لكنها ما انعقدت لمرض ثم مات النبي صلى الله عليه وسلم، كانت مع الروم، كان قد وعد أسامة بن زيد أن يوليه عن هذا الجيش، وكان عمر أسامة آنذاك لم يصل إلى 20 سنة، وتحته كبار الصحابة أو من كبار الصحابة، فيعطيهم مسؤوليات، يدربهم على المسؤوليات، ما كان يحتقرهم. وهذا اللي يحصل عند كثير من الناس، رحمة بولده لا يعلمه أي شيء، خوفا من المخاطر، فيكبر الولد فيخرج إلى الحياة، يخرج إلى التعامل مع الناس، ما يعرف كيف يدبر أموره ولا يتصرف نفسه، والأمر بيد الله عز وجل. لا، جيد أن تعطيه ما يناسبه في السن المعين. لا تعلمه السياقة السيارة وعمره 7 سنوات، نعم سيسوق سيتعلم، لكن هذا خطر عليه وخطر على الآخرين. لكن وصل إلى أولى ثانوي، ثانية ثانوي، الآن عليك أن تبدأ معه بتعليم سياقة السيارة، وهكذا، ثم عوده على أن يأخذ شيئا من المال يتصرف فيه، وهكذا. ولا تنسى إن أخطأ ماذا؟ إذا أخطأ ماذا نفعل؟ نوجه، وأحيانا نعاقب، وإن أصاب ماذا نفعل؟ نكافئ ونشجع. في كثير من الأحايين عند كثير من الناس نتقن العتاب والعقاب، جيدون في العتاب والعقاب، لكننا بخيلون في التشجيع والمكافأة. الولد قال كلمة مشينة نعاقبه نعاتبه، رسب في الامتحان نعاقبه نحرمه، تأخر عن الصلاة نعاتبه. طيب حافظ على الصلاة، شجعه، قل له كلمة. سبحان الله، الكلام من أيسر الأمور، الكلمات الحلوة من أيسر الأمور، ومع ذلك هي صعبة على كثير من الناس. ما بخيل في التشجيع، بخيل. الزوجة تطبخ مئات المرات، تخطئ مرة واحدة في الطبخ، تزيد الملح، تقلل الملح، يا ويل هذه الزوجة من هذا الرجل البخيل في مشاعره. طيب 100 مرة من أحسن ما يكون ما يشجع، بخيل في التشجيع. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يشجع هؤلاء، يعطيهم بعض المسؤوليات، يدعو لهم. لما جاءه عبد الله بن عمر يخبره برؤيا رآها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم الرجل عبد الله، يمدحه، نعم الرجل عبد الله لو كان يقوم في الليل. شوف، لما تمدحه وتشجعه ثم تهمس في أذنه وتنصحه، هنا يتقبل. معاذ بن جبل لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينصحه بالنصيحة افتتحها بماذا؟ يا معاذ، قولوا معي: إني أحبك، وفي بعض الروايات: والله إني أحبك. تخيل النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك هذا الكلام، يتكلم بالوحي: إني أحبك، لا تنسى أن تقول في دبر كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لما جاء قوم بني سلمة في العام 9 من الهجرة، طبعا في 8 افتتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة، في العام 9 جاءت الوفود تعلن الإسلام بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، وسمي بعام الوفود، لأن بعض العرب كان
صغير عمره 6 أو 7 سنوات يقال له عمرو بن سلمة. الأول إيش؟ عمر بن أبي سلمة، والثاني عمرو بن سلمة. وكان عمرو هذا الغلام الصغير كان في قومه يسمع بالنبي صلى الله عليه وسلم فأحب لقاءه، فكلما ذهب أحد إلى المدينة ورجع يسأله: هل قابلت محمدا؟ فإذا قال نعم، قال: هل سمعت منه شيئا؟ قال: نعم سمعت منه أنه قرأ الآية الفلانية والآية الفلانية والسورة الفلانية. يقول عمرو: فآخذها فأحفظها، آخذها فأحفظها. فلما أرادوا أن يرجعوا إلى قومهم أوصاهم النبي صلى الله عليه وسلم ببعض الوصايا، كان من ضمن هذه الوصايا: يؤمكم إيش؟ أقرأكم لكتاب الله. فلما حان وقت الصلاة نظروا لتقوهم أسلموا، فوجدوا أن أقرأهم لكتاب الله عمرو، وعمره كم؟ 60 سنة، 6 أو 7 سنوات. فطبقوا وصية النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الاستحقاق هل ينال بالسن؟ الاستحقاقات تنال بالسن، تنال باسم أبيك وجدك، تنال بكثرة أموالك. الاستحقاقات عند الله سبحانه وتعالى تنال بالخلق الحسن والدين المتين والتعامل الطيب والكلمة الجميلة والإيمان بالله عز وجل. هذا هو الاستحقاق عند الله. هذا ليس كما يحصل الآن في موازين البشر، مسلمهم وكافرهم. يعطى ما لا يستحقه لأن أباه كان يستحق، أبوك كان يستحق، لكن أنت ما تستحق. فخلط الناس بموازين الله سبحانه وتعالى موازين البشر، فأمهم في الصلاة لأنه أكثرهم لقراءة القرآن، ولأنه صغير، ولأنهم فقراء. لما سجد كان عليه ثوب قصير، فلما سجد انقلص هذا الثوب فخرج شيء من عورته، فصاحت امرأة من خلف الصفوف: غطوا عورة إمامكم. هذا الإمام وخرج شيء من عورته. يقول عمرو بن سلمة: فاشتروا لي ثوبا فما فرحت بمثل فرحي بهذا الثوب. يريد أن يدلل على أنه إيش؟ يقول: أنا فرحت بالثوب اللي اشتروا لي. يريد أن يدلل على أنه إيش؟ على أنه طفل صغير، على أنه طفل صغير. يقال في التاريخ لما ولي عمر بن عبد العزيز الخلافة جاءت الوفود تهنئه، وكان من ضمن هؤلاء الوفود وفد الحجاز، وكان يتقدمهم غلام صغير. فظن عمر بن عبد العزيز أن هذا الغلام تقدم كبار السن قلة أدب منه، فقال عمر بن عبد العزيز: أنت ارجع وليتقدم من هو أسن منك، أنت ارجع. فتكلم الغلام وقال: يا أمير المؤمنين، إنما المرء بأصغريه. ما هم الصغيران؟ اللسان والقلب. فمن رزقه الله قلبا حافظا ولسانا لافظا فقد استحق الكلام. يا أمير المؤمنين، لو كان الأمر بالسن لكان في المسلمين من هو أحق منك بالخلافة. أنت تعاملني بمنطق أني صغير، إذا أنا لا أتقدم القوم. طيب أنا أسألك يا عمر بن عبد العزيز، أنت أكبر القوم، في من هو أكبر منك المسلمين، إذا حتى أنت ارجع وليتقدم من هو أسن منك. فقال عمر بن عبد العزيز معجبا به: تعلم، فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل، وإن كبير القوم لا علم عندهم صغير إذا التفت عليه المحافل. المحافل يعني الحوادث. الحديث يطول في تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع الأطفال، وفعلا يا ريت كان الموضوع يعني محددا مع الأطفال حتى أسهب فيه. تركنا الأطفال الآن نتحدث مع تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع بقية أصحابه. كان النبي صلى الله عليه وسلم يربيهم أعظم التربية، كان قدوة لهم، قدوة لهم في السراء فقط ولا في السراء والضراء؟ في
القدوات تتساقط كثير، ربما حتى من أهل العلم مما نسميهم مواطنين باذلين أو وزراء يبذلون لبلادهم، لكن إذا جاءت الفتن كثير منهم يخوض وتتغير مبادئه. ولذلك قال الله عز وجل: ولو بسط الله الرزق لعباده ايش؟ لبغوا في الارض. بعض الناس ما يناسبه الا ان يكون فقيرا، الله يعلم ان هذا لو اغتنى ماذا يحصل منه؟ يتكبر، يتغير، يتجبر على الناس. يعني قارون، اسالكم قارون لانه مثال للتكبر، قارون ما يدري ان هذا المال ليس له في الاصل. يعني قارون يتوقع انه خرج من بطن امه والمال ملازمه؟ لا، يدري، لكن لما جاءه المال تغير حتى جحد فضل الله. فلما نصحوه: انتبه هذا مال الله، قال: انما اوتيته على علم عندي. لا تقولوا الله له دخل في الموضوع، الله وفق، الله بارك الله، لا، هذه عبقريه وعقل. فكانت النتيجه فخسفنا به وبداره الأرض. كان النبي صلى الله عليه وسلم قدوة للصحابة في صلاته، في خشوعه، في أدبه، في صبره. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول للصحابة: صلوا كما رأيتموني أصلي، في الظاهر أو في الظاهر والباطن. في الظاهر والباطن، يعني صلوا كما رأيتموني أصلي، مثلا في وضع اليدين على الصدر، صلوا كما رأيتموني أصلي في أني أقرأ الفاتحة ثم أركع ثم أرفع ثم أسجد، وصلوا كما رأيتموني أصلي في هدوئي في الصلاة، خشوعي في الصلاة، طمأنينتي في الصلاة، تلذذي في الصلاة. ما هو فقط تتعلم صورة الصلاة الظاهرة وتنسى صورة الصلاة الباطنة. وكلكم يعرف حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيح البخاري وفي غيره لما كان مع أصحابه في المسجد، وجاء رجل صلى ركعتين واستعجل فيهما أيما استعجال، فلما جاء: السلام عليك يا رسول الله. عليكم السلام ورحمة الله. ايش؟ ذكرني، ارجع فصلي فإنك لم تصل. نعم، أنت كبرت صحيح، قرأت الفاتحة وركعت ورفعت وسجدت وسلمت، ومع ذلك صلاتك هذه غير معتبرة عند الله عز وجل. وقد ورد في الحديث الصحيح في البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى مرة بالصحابة على المنبر في الأعلى. لماذا على المنبر؟ لماذا؟ حتى يرون، لازم يكون مكان مرتفع. فلما جاء السجود نزل سجد في أصل المنبر تحت، ما في مكان فوق. فلما انتهى قال: إنما فعلت ذلك لتهتموا بي ولتعلموا صلاتي. فالنبي قدوة. في غزوة الخندق أبرز شيء عمله الصحابة ما هو؟ حفر الخندق. ما دام اسمها غزوة الخندق إذن حفر الخندق. هل كانت التقارير تأتي للنبي صلى الله عليه وسلم: وصلنا في حفر الخندق 3 متر، ووصلنا في حفر الخندق مساحة 4 متر أو 6 متر، ويكتفي بالتقارير؟ لا، كان يحفر معهم. فكان الصحابة يرتجزون، لأن الإنسان إذا ارتجز سبحان الله ينجز العمل بسهولة، ويقولون: والله لولا الله ما اهتدينا وما تصدقنا وما صلينا، فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا، إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. فيأتي النبي صلى الله عليه وسلم يعيد كلمة أبينا ويردها: أبينا، يرتجز معها، ويقول لهم: اللهم إن العيش عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يشاركهم. ورؤي النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة الخندق وقد ربط على بطنه حجرا من شدة الجوع. سبحان الله، اللي ما يشعر بمعاناة الناس صعب أنه يساعدهم، وإن ساعدهم بمنة، وإن ساعدهم بضعف. لذلك المسؤول لا بد أن ينزل للناس بشكل أو بآخر،
يمكن يقول بعض المسؤولين خطر عليه لو ينزل. نعم لا ينزل، لكن يأمر بمن ينزل للناس ويعطيه الصورة الحقيقية، الصورة الحقيقية للناس، كيف هي حالهم، كيف هي أوضاعهم، كيف هو دينهم، كيف هي صحتهم، كيف هو تعليمهم. ضحكوا في القصة التاريخية المشهورة مع إحدى أميرات أظن بريطانيا أو غيرها، لكنها كما يسمونها من الطبقة الارستقراطية، يعني الطبقة العالية في المجتمع. فرأت الناس قد مسكوا في طابور الواحد بعد الآخر ينتظرون الخبز، فقالت ما بالهم؟ قال هؤلاء ينتظرون الخبز. قالت سبحان الله، يعني إلا الخبز لماذا لا يأكلون الكعك؟ هي تظن أن عندهم 100 خيار، إما خبز ولا كعك ولا بيتزا ولا ما عندهم إلا الخبز، لكن هي نظرت بواقعها. فالذي يعيش في قصر عاجي بعيد في برج عاجي هذا ما يعرف معاناة الناس. أما النبي صلى الله عليه وسلم ما كان على بابه بوابون. تذكرون المرأة التي كانت تبكي عند قبر ولدها، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فنصحها، ما عرفت. قال لها النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله واصبري. فقالت المرأة من يذكرني؟ قالت ايش؟ ايوه اليك عني، ابتعد فانك لم تصب بمصيبتي. النبي صلى الله عليه وسلم سكت وذهب. فجاء الصحابة قالوا لها هذا النبي صلى الله عليه وسلم، كيف تردين عليه هذا الكلام؟ فذهبت إلى بيته، جاء الشاهد، ولم تجد عند بيته بوابين. طرقت الباب، خرج النبي صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله أصبر الآن. قال إنما الصبر عند الصدمة الأولى. الشاهد لم يكن عند بيته بوابون. لو قال قائل الآن المسألة صعبة أقول لا مانع، لكن لا بد أن تكون الأبواب مفتوحة بصدق كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. إما أن تسمح للناس أن يدخلوا إليك، وإما أن تخرج إليه، وإما على أقل الحالات أن تجند من الصادقين الأتقياء من ينقل لك الصورة على ما هي عليه. ما يأتي لك ويقول ترى الأمور تمام التمام والأمور عكس ذلك. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما كان في غزوة الخندق رأى جابر النبي صلى الله عليه وسلم وما فيه من الخمص والتعب، فذهب إلى زوجته. أنا رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم تعبا شديدا وجهدا واضحا، هل عندك شيء؟ قالت نعم، عندنا هذا العناق ماعز صغيرة وعندنا هذا الطحين فقط. يعني كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قد أفلح من رزق كفافا، قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. وفي الحديث الآخر من أصبح آمنا في سره، يعني في نفسه أو في مجتمعه، معافا في بدنه، عنده قوت ايش؟ كم؟ يوم بس، قوت يوم. ما أتوقع واحد منا ما عنده قوت 6 أشهر أو سنة. يندر أن يكون واحد فقط قوت اليوم. الصحابة كان عندهم قوت اليوم. طيب حتى النبي، حتى قائد الأمة، حتى قائد الأمة تقول عائشة والله إنه ليمر الهلال والهلالات والشهر والشهرات ما أوقف في بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فذهب جابر إلى زوجته، إيش عندنا؟ قال عندنا طحن نعجنه، عيش خبز، وهذه العناق نذبحها ونطبخها على هيئة مرق. تقول زوجة جابر فطحنت الطحين أو تقول عجنت الطحين وذبح جابر العناق، فانتهينا في وقت واحد. فقالت زوجته يا جابر اذهب للنبي صلى الله عليه وسلم وادعه ونفر معه، أو تدعو الناس كلهم ما تكفي. يا جابر لا تفضحني برسول الله، ادعوه ونفر معه، لا تفضحني برسول الله. فذهب جابر وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وسر في أذنه، يا رسول الله
إني قد صنعت لكم كذا، فتعال يا رسول الله ونفروا معك. أول ما قال جابر هذه الكلمات في أذن النبي حتى لا يسمع البقية مراعاة لمشاعرهم، رفع النبي صلى الله عليه وسلم صوته: يا أيها المهاجرون، يا أيها الأنصار، إن جابرا قد صنع لكم وليمة فحيها. فجاء يقدمهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رأت زوجة جابر أين النظر؟ الجيش كله سيأتي، فبدأت تدعو عليه تتكلم عليه: فيك وفيك وفيك، تظن أنه ما عمل الوصية. فقال جابر: لقد قلت للنبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام، لكن هو الذي دعا الجيش. فقالت زوجته: هل قال لك شيء؟ هل قال لك شيء؟ قال جابر: نعم، قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: لا تخبزوا من عجينكم ولا تغرفوا من برمتكم حتى آتي. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ونفخ أو قرأ في العجين وقرأ في البرمة وفيها اللحم والمرق، ثم قال لزوجة جابر: ادعي امرأة تساعدك، يعني أن البركة حلت الآن، ما تستطيعين وحدك. سبحان الله، وأصبحوا يضربون من هذه البرمة ويعطون من هذا الخبز حتى انتهوا عن بكرة أبيه. هذا الحديث في صحيح مسلم. قالوا: يا جابر كم كانوا يومئذ؟ فقال جابر: كانوا كم 50 300. لا تبالغ أنت، 300 على شوية عجين وماء الصغيرة هي كلها 3-4 أعلام إذا كان مدفون ولذيذ. قال جابر: كانوا 1000 مو 300، كانوا 1000. بارك الله سبحانه وتعالى. سبحان الله، إذا نقت القلوب وسمت الأنفس وصفت الأرواح، والله يأتي من الله خير. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا، من يكمل؟ لفتحنا عليهم إيش؟ بركة واحدة، بركات من السماء والأرض. الله سبحانه وتعالى ما يبتدع عباده بالكلمات ولا بالعقاب ولا بالعذاب، يعطيهم، فإذا غيروا ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فكان النبي صلى الله عليه وسلم قدوة الصحابة، أو يعني آكل وأشبع حتى وإن جاع شعبي، حتى وإن جاع الشعب فليذهب إلى المحرقة، لا، هذا ما يفعله النبي صلى الله عليه وسلم. أنا أكون في صحة وفي عافية، أنال أعظم الوسائل في الطب، وأما شعبي يعيش يموت بسبب الأمراض البسيطة فضلا عن الأمراض العويصة المزمنة، فليموتوا. هم شعب، اسمهم شعب ضعفاء مساكين. لا، النبي صلى الله عليه وسلم القدوة لنا ما كان يخاف. ولذلك لما قال النبي صلى الله عليه وسلم لابن مسعود: يا ابن مسعود اقرأ علي القرآن، استغرب ابن مسعود: يا رسول الله أقرأ عليك القرآن وعليك أنزل؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا ابن مسعود اقرأ علي القرآن فإني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأ عليه أي سورة؟ أحسنت، حتى وصل إلى قول الله عز وجل: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. سنسألهم عنك وسنسألك عنهم، يعني ما أنت قائل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حسبك يا ابن مسعود. يقول ابن مسعود: فالتفت فإذا النبي صلى الله عليه وسلم يبكي متأثرا، لأن الله سيسأله عن هؤلاء الناس، ما هو فقط عن دينهم، عن صحتهم، عن عافيتهم، عن غذائهم، عن سكنهم. إن كنت فقيرا وهم فقراء فهذه قدرتك أمام الله، لكن أن تكون أنت وأصحابك ومن بجوارك تعيشون في قمة الترف، ومن تحت يدك يعيشون في قمة الفقر والضعف والمرض، مسؤولية أمام الله سبحانه وتعالى. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. هذا اللي جعل الصحابة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي: خذ الخلافة تأمر
الجميع ويحترم الجميع، يعني من حيث العطاء، من حيث أصول الأدب. فإن تميز الإنسان بأخلاقه وأدبه ميزه النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يميز بناء على القرابة منه؟ يميز بناء على أن هذا عربي وهذا عجمي وهذا أبيض وهذا أسود؟ لا. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سرقت امرأة يقال لها فاطمة المخزومية، يعني من العرب، سرقت وتحققت فيها الشروط وانتفت فيها الموانع، فحكم النبي صلى الله عليه وسلم بإيش؟ بقطع يدها. بعض العرب ممن أسلموا بتوبهم، كيف؟ من العرب وتقطع يدها؟ لا لا لا، ما يمكن، ما يمكن. ما زالت عنده بقايا من الجاهلية، إنه الفقراء المساكين يقطعوا أيديهم وأرجلهم يعني لأجل العدل. زعم إذا سرق ولد الرئيس، إذا سرق أخو المسؤول، هؤلاء ما يمصون، ما يمصون. فقالوا ماذا نفعل؟ فقال بعضهم لبعض أفضل شيء تفعلونه تكلمون أسامة بن زيد لأنه يحب النبي صلى الله عليه وسلم، له المقام العالي عنده، كلموه أن لا يقطع يده. فذهب أسامة بن زيد: يا رسول الله، المرأة المخزومية سرقت وأنت حكمت بقطع يدها. يا رسول الله، ما نريد أن نقطع يد هذه العربية، من العرب الأقحاح، من العرب لهم الأصول وقبائلهم يعني منتشرة في البلاد، وهؤلاء. غضب النبي صلى الله عليه وسلم غضبا شديدا على أسامة، وأمر بلال أن يؤذن الناس أن يجتمعوا، وخطب في الناس، وبعدما حمد الله وأثنى عليه ماذا قال؟ إنما أهلك من كان قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الضعيف، إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. ويل الله، قول ماذا قال؟ لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. ما عندنا الإسلام يطبق على ناس ولا يطبق على آخرين. بمثل هذه الصورة تنجح الدول والحكومات والشعوب ويتقدمون وتأتيهم الحضارة ويأتي إعانة الله عز وجل لها. أما أن تطبق الإسلام على أناس وترك الإسلام ركنا عن أناس آخرين، ما يمشي هذا الكلام. الله سبحانه وتعالى حكم وقال الله سبحانه وتعالى إن الدين عند الله الإسلام. وقال سبحانه وتعالى في سورة الجن: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. تريدون الخير من الله والرغد والتوفيق والسداد، استقيموا على الطريقة، استقيموا على منهج الله عز وجل وهدي النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما كان يميز الصحابة على حسب أجناسهم وأطوارهم، لا. وفي هذا نذكر قصتين ثم أختم. القصة الأولى قصة زاهر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. زاهر أحد الصحابة من أهل البادية، وكان زاهر في صورته الظاهرة ليس جميلا، كان دميما في خلقته وقصيرا في قامته وفقيرا في موازين الاقتصاد، لكن عنده ذخر. ما ذخره؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم يحبه، وهو طبعا يحب النبي صلى الله عليه وسلم. فكان زاهر إذا جاء للمدينة، هو في البادية، إذا جاء للمدينة زار النبي وأحضر له بعض طرف البادية. إيش معنى بعض الطرف البادية؟ أيوة، منتجاتهم، منسوجاتهم، مأكولاتهم. وهنا وقفة جميلة، ما يصلح تزور واحد مثلا في أبها وتحضر له برشومي، صح ولا لا؟ لا، أحضر بعض الطرف التي عندك وليست عندك. ولذلك يقولون في المثل العربي: لا يجلب التمر إلى هجر. ما تعطي واحد في الإحساء تمر خلاص، هذا بلد. أو تذهب لواحد في القصيم تقول له بهديك تمر إيش؟ سكري. هذا مكانه. فالهدية يجب أن تكون بذكاء.
الإنسان ما يدري ماذا يفعل. والله أنه أحيانا كثيرا يسافر خارج المملكة، في بلد في الشرق أو في بلد في الغرب أو في بلد عربي أو في بلد أجنبي، ولكن يريد نسافر لبرامج تعاونية وأريد أن آتي بهدية لأهلي. قبل 20 سنة كنت آتي بهدية ليست موجودة. الآن الأسواق التي أراها هناك هي موجودة هنا فيما يسمى بالمولات، موجودة نفس الماركات. والآن تجدون عندكم في أبها أو عندنا في الرياض هناك سوق خاص بمنتجات الصين، وسوق خاص بمنتجات فلسطين، وسوق خاص بمنتجات مصر، وسوق خاص بمنتجات أي بلد موجود في العالم. وهذا من نعمة الله عز وجل علينا. أنشكر أم نكفر؟ الشاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام وجد زاهرا يبيع متاعا له في السوق، يبيع متاعا له في السوق. فجاء النبي يمازحه فأمسك به من الخلف. زاهر مشغول ببيع هذا المتاع، فقال زاهر أرسلني أرسلني، كان يقول أنا ماني فاضي للمزاح معه، اتركني. تركه النبي. التفت زاهر وإذا الذي يمازحه النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يدري. يقول الراوي فما آل زاهر يبسط ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم، رجع إليه كأنه يقول يا رسول الله أكمل المزاح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يمازحه من يشتري هذا العبد؟ هو ليس عبدا. هل النبي يكذب؟ يقول من يشتري هذا العبد؟ يكذب النبي صلى الله عليه وسلم؟ هو عبد لله عز وجل، من يشتري هذا العبد؟ فقال زاهد تجدني كاسدا يا رسول الله، ما أسأل شيء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم شوف الكلمة مليئة، لكنك عند الله لست بكاسد. يا سلام، اي والله. فلأكن مغمورا عند الناس لكن مشهور عند الله سبحانه وتعالى. فلأكن مبخوسا في حقي عند الناس لكن لقيمتي عند الله سبحانه وتعالى الذي يثني على بعض عباده. ووهبنا لداود سليمان ايش؟ نعم العبد انه اواب. من اللي يقول نعم العبد؟ الله يمدحه. لا يغرنك ولا يغرنك ان الناس يذمونك او يمدحونك. المهم انك تحاول قدر استطاعتك ان ترضي من في السماء سبحانه وتعالى. القصه الثانيه والاخيره، كانت امراه تقوم المسجد، امراه سوداء فقيره حتى اسمها ما عرفها الشراح. حاول لكن ليس على وجه اليقين. وبعد ايام ماتت هذه المراه، ماتت. فافتقدها النبي صلى الله عليه وسلم. هنا وقف. النبي ما كان فقط يفتقد ابا بكر وعمر وعثمان وعلي او الوجهاء او الاثرياء او ساده القبائل، لا، حتى الفقراء حتى المساكين. كيف يعني لو قال رئيس كيف يعني انتبه ل 20 مليونا ل 30 مليونا ل 8 مليونا، انت هذه كما اخذت قارها خذ معها حارها. ما تاخذ من الملك ولا من الرئاسه ولا من الوزاره ولا من الاداره ما فيها من الابهه والامر والنهي والبيت الواسع والمعطيات والامتيازات، واذا جاءت المسؤوليات تنصلت. لا، خذها بحالها وقارها والا فتركها. يعني انت لما رشحت نفسك للوزاره او رشحت نفسك للرئاسه، يعني ما كنت تدري ان عددهم 80 مليونا، تدري، اذا انتبه. طبعا هذا كلام ما كثير من الناس ما يقبل به، لا في الولايات العظمى ولا في الولايات الصغرى. فالنبي افتقدها. اين تلك المراه؟ قال يا رسول الله ماتت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولم لم تخبروني؟ افلا اذنتموني؟ قالوا يا رسول الله انها امراه فيها وفيها وفيها يحقرون من امرها. يا رسول الله انت مشغول بعظائم الامور، نشغلك في امراه سوداء ما هي من مشاهير الصحابه، ما هي بلال ولا مصعب ولا اسامه ولا نخبرك حتى هذه. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم على الصحابه. وماذا قال؟
النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول في صحيح مسلم؟ يقول أفضل البقاع عند الله، أحب البقاع عند الله مساجدها، وأبغض البقاع إلى الله أسواقها. أعظم ركن بعد الشهادتين الصلاة، هي تنظف لكم المكان الذي تصلون فيه. فذهب والصحابة معه إلى القبر ودعا له وقال إن هذه القبور مملوءة على أصحابها ظلما، وإن الله ينورها بصلاتي عليهم، يعني بدعائنا. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد والسعادة في الدنيا وفي الآخرة.